السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل شاي المثلث على شكل القلوب. سهل وبسيط لكن جميل جدا ومميز، وأتمنى يا رب إنه يكون سهل وبسيط عليكم كمان ينول أعجبكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. بما إننا بنشتغل شاي للقلوب فهنشغله باللون الأحمر، لكن طبعا انتوا تقدروا تغيروا الألوان زي ما انتوا عاوزين. كمان الخيوط ممكن تستخدمي خيوط قطن أو خيوط صوف سميك متوسط رفيع زي ما انت عاوزة، بس شرط إن انت تكوني بتستخدمي حجم الإبرة المناسب لنوع الخيط. بسيب مسافة من الخيط وببتدي ألف الخيط حلقة على الهواء. بسم الله. بدخل داخل حلقة، ألف الخيط وأخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية ببتدي أكون 8 سلسلة. عشان أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8. هسيب آخر 7 سلاسل وأروح لأول سلسلة في الحلقة الأمامية اللي هي قدام وشي على طول. بدخل أسحب الخيط وأخرج منها ومن الحلقة الموجودة عندي على الإبرة بغرزة منزلق. هبتدي أجيب خيط البداية هنا عندي ظهر السلاسل وارتفاع سلسلتين، وهعتبرهم بس مجرد سلاسل ارتفاع. 1 2. هبتدي يا بنات داخل الدائرة اللي احنا كوناها دي اشتغل 4 عمود، 5 سلسلة، 4 عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبحوا حلقتين. بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2. هلف الخيط واخرج منهم. ده كده عندي عمود 2 3 4 5 سلسلة في المنتصف، ودي هتكون الزاوية في المنتصف عندي. 1 2 3 4 5. ارجع تاني اكون 4 عمود بلف. 1 2 3 4. كده خلاص خيط البداية انا مش محتاجة منه حاجة. هنبتدي ان احنا نقص الجزء الزيادة دوت علشان خاطر بس ما يكونش شكله مش لطيف معانا. بنبتدي نقص بقى الخيط الزيادة اللي هو في البداية، وعشان ابتدي ارتفع السطر اللي جاي هبتدي ارتفع 5 سلسلة. ركزوا معايا يا بنات عشان خطواته بتكون فيها فكرة شوية. 1 2 3. هعتبر التلاتة دول مكان 3 عمود هنشتغلهم من فوق، وسلسلتين كمان. 1 2 كده اشتغلت 5 سلاسل. هلف الخيط او هلف شغلي بالشكل ده الناحية التانية. هسيب من ال5 سلاسل اللي ارتفعتهم 1 2 والف الخيط على الابرة واروح لرقم 3 في الحلقة الخلفية الباك لوب. ادخل اسحب الخيط واخرج واشتغل العمود رقم 1. السلسلة التانية فوقيها العمود رقم 2. السلسلة رقم 3 فوقيها العمود رقم 3. يعني ال5 سلسلة اللي اشتغلناهم في البداية كانوا منهم 2 ارتفاع، والتلاتة التانيين اشتغلنا عليهم 3 عمود بلفة. اول عمود من الاربعة اللي عندي تحت هشتغل فوقيه عمود بلفة فوق حرف الفي عادي خالص اهو فوق الفراغ اللي يخص. يبقى كده اشتغلت كام عمود؟ اشتغلت 4 عمود. 1 2 3 4. هاخد 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. هلف الخيط على الإبرة، هسيب من تحت 1 2 فراغ، ورقم 4 العمود الأخير هشتغل فوقيه عمود. داخل السلاسل ال5 دوت هعتبر العمود اللي انا اشتغلته فوق الاخير من تحت هعتبره اول واحد من المجموعة اللي بكونها داخل الزاوية، اللي هي بتكون عبارة عن 4 عمود 5 سلسلة 4 عمود. تمام. لكن احنا مش بنشتغل بقى الزاوية 4 عمود، انا اشتغلت اول واحد من الاربعة هنا فوق العمود الاخير من تحت، يعني هشتغل هنا 3. اشتغل 3 عمود داخل الزاوية. 1 والرابع بيكون هو اللي اشتغلناه على العمود اللي تحت. 2 3 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. كمان 3 عمود في نفس الفراغ. 1 2 3. ورقم 4 هيكون على العمود اللي تحت عندي هنا في الأول.
اللي بعمله هنا يا بنات جهة اليمين بكرره جهة اليسار. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هلف الخيط على الإبرة، بسيب فراغ 2، وفي رقم 3 ببتدي أشتغل عمود بلفة، بس هشتغله بطريقة العمود الممتد، إن بلف الخيط أدخل معايا هنا 3 حلقات. هلف الخيط بدل ما أخرج من حلقتين، لا هخرج من حلقة واحدة بس، وده علشان يسمحني إن أنا أشتغل 3 عمود إيه على الطاير كده. فبمسك، شايفين بقى السلسلة اللي أنا خرجت بيها دي أهي، بصوا وارجع تاني. انا معايا كده 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقه واحده بس، اداني حرف في اقدر اشتغل عليه الغرزه اللي جايه. كده بقى معايا ال3 حلقات تاني زي ما هما. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا الاتنين هلف الخيط واخرج منه. حرف الفي للغرزه اللي هشتغله هو اللي انا ماسكاه بايديا ده اهو، شايفينه اهو، واضح عندي كويس جدا اهو يا بنات، ضلع امامي وضلع خلفي. هلف الخيط وهدخل تحت حرف الفي ده بالشكل ده، الضلعين اهم عندي على الابره، اسحب الخيط واخرج واكرر. ده كده عندي العمود اللي هو كان فوق العمود الاخير. هبتدي اشتغل العمود رقم 2، يعني محتاجه ان انا اشتغل 3 على الطاير ده اولهم. هلف الخيط واخرج من حلقه واحده، وامسك الجزء طبعا اللي انا خرج معايا اهو، اللي هم ضلعين امامي وخلفي، واكمل العمود. الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. العمود رقم 3. نعدل بس ايه الاضلاع بتاعتي اهي، بصوا ده ضلع مش عايزه اسحبه مع حاجه ورا، وده ضلع تاني اهو. الف الخيط واخرج، اسحب من حلقه واحده بس وارجع اهو الضلعين معايا، والف الخيط وارجع اخرج من حلقتين وارجع اخرج من حلقتين. يبقى كده اشتغلت عمود 2 3. فاضل لي اخر واحد بس اللي هو ايه رقم 4. رقم 4 انا مش محتاجه ان انا اشتغل على الطايل لان خلاص هو اخر عمود عندي، فبشتغله بشكل طبيعي. اسحب من حلقتين وارجع اسحب من حلقتين. يبقى انا بصوا يا بنات اشتغلت ازاي هنا. في البداية لما بكون في بداية السطر اقدر ارتفع 5 سلسلة واسيب منهم 2 واشتغل على ال3 فراغات. لكن هنا انا ما عنديش ايه في اليسار، جهة اليسار ما عنديش 3 فراغات اشتغل عليهم، او ما عنديش 3 سلاسل اشتغل عليهم. فبالتالي بنشتغل بالطريقة اللي هي طبعا العمود الرأسي، او العمود اللي هو بيكون على الطاير زي ما احنا شايفين، او طريقة الفاونديشن اللي احنا شرحناها مع بعض بكل انواع الغرز، سواء غرزة الحشو او نصف عمود او العمود بلف. نبتدي نشتغل السطر رقم 3. هنبتدي اكرر ان في بداية السطر هرتفع كام سلسلة؟ 5 سلسلة. 3 منهم بشتغل عليهم اعمدة، و2 بيكونوا مجرد ارتفاع. 1 2 3 4 5. بلف شغلك الناحية التانية، هبتدي الف الخيط على الابرة، بعد 1 2 ماليش علاقة بيهم. رقم 3 في الحلقة الخلفية الباك لوب بدخل واشتغل اول عمود كده 1. لما بشتغل العمود الطبيعي يا بنات بتكون معايا حلقة، لفيت لفة واحدة بدخل فراغي في الحلقة الخلفية، اسحب الخيط واخرج طبيعي مش طاير. بشتغل الف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2 الف الخيط واخرج من حلقتين. لكن لو على الطاير زي ما احنا عملنا في الاعمده اللي عندي تحت هنا، الف الخيط واخرج من حلقه وارجع الف الخيط واخرج من 2 وارجع الف الخيط واخرج من 2. تالت عمود عندي، والرابع زي ما احنا عارفين بيكون فوق اول عمود عندنا موجود في السطر اللي فات. كده ابتديت ب4 عمود بلفة، هاخد 5 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5. وهنروح فين يا بنات بقى؟ هنروح عند السلاسل. فوق السلاسل هنشغل غرزة حشو فوق السلسلة رقم 3. يعني هسيب عمود 2 3 وهسيب 1 2 من السلاسل، وفي السلسلة رقم 3 ابتدي ادخل في الحلقة الامامية كده، وبعد كده انزلها تحت الابرة، واخلي فوق الحلقتين الخلفية مع المطب اللي معاها. اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، بلف الخيط وبخرج منهم بغرزة حشو. تمام. هبتدي ارتفع 1 2 3 4 5، وارجع تاني اكرر اللي انا عملته تحت. هلف الخيط على الابرة وهسيب 1 2 3، وهروح للعمود رقم 4 اللي هو قبل الزاوية على طول، واشتغل اول عمود من الاربعة اللي بيكونوا في بداية الزاوية. كده عمود، وداخل الزاوية نفسها من تحت السلاسل 3 عمود. 1 2 3. وطبعا لما نجمع التلاتة مع العمود ده هيكون معايا المجموع 4 للمجموعة كلها.
بعد كده ابتدي ارتفع 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. وطبعا الخمسة سلسلة دول بتوع الزاوية اللي هي في المنتصف هتنها موجودة طول الشال بتاعنا. 3 عمود فوق السلاسل، 1 2 3. بس يا رندا؟ لا مش بس يا رندا، اخر واحد بنشتغله فوق اول عمود من المجموعة اللي تحت، ما ننساش يا بنات. تمام. ابتدي 5 سلسلة، بكرر بقى اللي انا عملته على اليمين، 1 2 3 4 5. هسيب الاعمدة الباقية التلاتة وهسيب السلاسل بعد البس السلاسل بتاعتي كده، وابتدي اعد 1 2 رقم 3، بشغل فوقيها غرزة حشو او غرزة ساقطة. غرزة الحشو هي اسمها الغرزة الساقطة للبنات اللي ما يعرفوش الاسم ده. يكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج ساقطة، لان هي ما بنلفش الخيط على الابرة وبننزل على طول بطريقة ساقطة، نسحب الخيط ونطلع تاني. بيتبقى معايا حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. وبعد كده هلف الخيط على الابرة، هبتدي اسيب 1 2 3 واروح لاول عمود عندي كان عندي من تحت، وابتدي اشتغل بقى زي ما اشتغلت هنا على الطاير، طريقة الفاونديشن يا بنات. انا دخلت اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، في اول مرة بلف الخيط واخرج من حلقة واحدة بس. ايدك على المكان اللي انتي اشتغلتيه، الف بعد كده الخيط واخرج من حلقتين، وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. العمود رقم 2 بدخل تحت حرف الفي اللي انا جمعته طبعا من الحلقة اللي انا خرجت منها، الف الخيط واخرج من تحتهم، ارجع الف الخيط واخرج من حلقة واحدة بس. ادانا حرف في اهو، شايفينه؟ حلقة امامية وحلقة خلفية، ايدك عليها. بعد كده لف الخيط واخرج من حلقتين، لف الخيط واخرج من حلقتين. رقم 3 وبنزل من تحت حرف الفي اهو كامل. وخلاص حفظنا الطريقة، الف الخيط واخرج من حلقة، ارجع الف الخيط واخرج من 2، ارجع الف الخيط واخرج من 2. رقم 4 والاخير. وطبعا لو حابين تراجعوا على طريقة الفاونديشن للغرز الثلاثة زي ما قلنا مع بعض، موجودين على فيديوهات خاصة بيهم على القناة، اتمنى ان هم يكونوا سهلين عليكم وينولوا عجبكم. في اخر عمود عندي بلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين زي ما احنا شايفين. بيكون احنا طبعا نعدل الشغل كده عشان يكون باين بالنسبة لكم وواضح بالشكل ده. نبتدي نكون مع بعض السطر رقم 4. 1 2 3 4 5. لفي شغلك الناحية التانية كالمعتاد. خلاص بقى هي نفس الطريقة، البداية هتكون واحدة، بسيب سلسلتين، ورقم 3 و4 و5 ببتدي اشتغل عليهم 3 أعمدة، 1. وبنشتغل في الباك لوب الحلقة الخلفية من السلسلة، 2 3. رقم 4 فين؟ اهو فوق العمود الأول اللي هو كان آخر واحد عندي في السطر اللي فات. ده كده كونا كام عمود؟ 1 2 3 4. هبتدي اخد المرة دي بقى هاخد سلسلتين بس يا بنات. تمام. 1 2. وهنروح فين؟ هبتدي اشتغل 5 غرزة عمود بلفة. فين؟ هسيب العمود 2 و3 و4 والف الخيط على الابرة واسيب سلسلتين، وفي رقم 3 بسحب منها طبعا حلقتين كده، دي الحلقة الامامية، بنزلها تحت الابرة وبخلي من فوق الحلقتين الخلفية مع المطب، واشتغل 5 عمود بلف. 1 في نفس الفراغ هو 2 3 4 5. هناخد مسافة قد ايه يا بنات في المكان ده؟ هاخد سلسلة واحدة بس، وهعتبرها بس المسافة اللي تخليني اقدر اشتغل من المكان ده للمكان اللي هروح. هسيب انا هنا طبعا اشتغلت في السلسلة رقم 3، هسيب الاتنين اللي بعدها واسيب غرزة الحشو واسيب كمان 2 من السلاسل اللي بعديهم، وفي رقم 3 هبتدي اشتغل كده 1 2. رقم 3 اهي بشتغل فيها 5 غرزة عمود بلفتين، 1 2 3 4 5. زي ما اخدت في بداية السطر باخد في المكان ده باخد سلسلتين مسافة، وهبتدي بقى هنا هكون مكان المنتصف اللي هي طبعا زاويتي اللي في المنتصف، بسيب السلسلتين وبعد 1 2 3 بسيبهم، والعمود رقم 4 فوقيه اول عمود من الاربعة اللي عندي هيكونوا الزاوية من فوق
كده اول عمود فوق العمود نفسه، وتلاتة بعديهم، يبقى كده اتنين، تاني واحد، تلاتة، أربعة، خمسة سلسلة، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة، كمان تلاتة عمود في السلاسل، واحد اتنين تلاتة، والرابع فين يا بنات؟ فوق العمود الأول من الأربعة اللي تحت. تاني برجع أكرر اللي عملته على اليمين هو اللي بكرره على اليسار. باخد سلسلتين، واحد اتنين، هلف الخيط على الإبرة، بسيب واحد اتنين تلاتة، وبسيب سلسلتين، وفي رقم تلاتة بشتغل 5 عمود. اخد سلسلة واحدة، بسيب طبعا من تحت سلسلتين وحشو سلسلتين، واروح في رقم تلاتة كون 5 عمود. اخد سلسلتين، وبعد كده بروح هنا بس بعد من عندي من هنا من على اليمين، واحد اتنين تلاتة، بسيبهم واشتغل فوق العمود الأخير طبعا بطريقة الفاونديشن زي ما شرحناهم في السطور اللي فاتت. هكمل لغاية ما اخلص. في النهاية بكون طبعا بطريقة الفاونديشن 4 عمود بلفة، وارجع ارتفع 5 سلسلة. هرجع لكم تاني نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص خلصت السطر دوت، وابتديت ب5 سلسلة. هسيب واحد اتنين، وابتدي في رقم 3 اكون عمود، اتنين، رقم 3، رقم 4 بيكون فوق اخر عمود عندي ايه من تحت. زي ما احنا شايفين المكان ده بيكون اللي احنا بنشتغل فيه الاعمدة اللي على الطاير، بيكون هو الخط يا بنات اللي هو ايه بيلتف حوالين الجسم الرقبة من فوق. تمام اهو. بعد كده هاخد 6 سلسلة مسافة، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة، والف الخيط على الابرة، وهبتدي اروح فين؟ عند ال5 عمود بلفة اللي احنا اشتغلناهم تحت عند السلاسل في المنتصف. يعني بسيب ال3 عمود وبسيب السلسلتين، وببتدي اول عمودين هشغلهم مع بعض كاني بشغل غرزة كلاستر. طيب ده بيكون ازاي؟ او كمان كاني بشغل تناقص، يعني طريقة التناقص هي زيها زي غرزة الكلاستر. ان انا بلف الخيط على الابرة، بيكون معايا حلقة، بلف لفة واحدة، هدخل في العمود الاول، اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات على الابرة، هلف الخيط واخرج من 2. مش هلف الخيط واخرج من 2 دلوقتي بقى، هخلي الحلقة دي كمان على الابرة، ارجع الف الخيط وادخل في العمود رقم 2، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقة الاخيرة معايا على الابرة. يعني كده كأني بعمل ايه ديكريس، ان انا بعمل تناقص في المكان، بخلي الغرزتين في حلقة واحدة عندي من فوق. بقى معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من ال3 مع بعض، ارجع اشتغل العمود في المنتصف عمود واحد بس كامل للاخر، ارجع اشتغل العمودين اللي بعديهم مع بعض. كده واحد، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقه الاخيره، الف الخيط وادخل في العمود الاخير، اسحب الخيط واخرج، اسحب من حلقتين، واخلي الاخيره بيكون معانا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج منه زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كده ابتديت اضم الجزئيه دي. تمام يا بنات اهو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب فوق السلسله اللي كنت باخدها تحت في المنتصف هشتغل فوقيها عمود، ارجع اشتغل 2 مع بعض ديكريس، واحد اتنين، و3 حلقات هسحب الخيط منهم، عمود كامل بلفة تناقص في اخر 2، واحد اتنين، 3 حلقات هسحب الخيط واخرج منه. كده لو ناخد بالنا طبعا هو شكل القلب ابتدى يتكون زي ما احنا شايفين. احنا لما نعدل شغلنا بالشكل ده، احنا واحنا شغالين بنبقى شغالين لتحت، فمش بيبان معايا الشكل، لكن لما هتيجي تشتغلي الشال او تحطيه على ظهرك بيكون القلب اهو شايفينه. طيب بعد كده في المسافة دي كلها هبتدي اخد 6 سلسلة، واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة، والف الخيط على الابرة، بسيب سلسلتين و3 عمود الاولى، واخر عمود عندي ابتدي اشتغل فيه عمود واكمل الزاوية بتاعتي. كده عمود، وبعد كده 3 على السلاسل في الزاوية، اتنين تلاتة أربعة، يبقى 3 على السلاسل والعمود الأول على العمود اللي تحت، 5 سلسلة، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة، وهرجع تاني أكرر اللي عملته على اليمين هو اللي بكرره على اليسار. 3 عمود تاني في الزاوية، واحد
2 3. وفين رقم 4 فوق العمود الاول اللي بيقابلني من تحت. 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. وهروح فين؟ هشتغل بنفس الطريقة اللي اشتغلت بيها الجزئية دي، عمودين عمود عمودين فوق السلسلة عمود، ارجع عمودين عمود عمودين عمود. تمام يا بنات. وبعد كده اخد 6 سلسلة، هسيب السلسلتين اللي من تحت و3 عمود، وفي اخر عمود ببتدي اشتغل عمود بلفة واحد بس بطريقة الفاونديشن اللي هي بيكون اسمه عمود رأسي او عمود على الطاير، لاني بشتغله بعمل لنفسي فراغ جديد ابتدي اشتغل عليه طالما ما عنديش سلاسل من تحت اشتغل عليها. بكمل 4 عمود على الطاير، وبعد كده 5 سلسلة، وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني. في بداية السطر الجديد اشتغلت 5 سلسلة، ابتدي اشتغل عليهم، بسيب 1 2، وفي رقم 3 ابتدي اشتغل عمود 2 3، ورقم 4 فوق اول عمود عندي من تحت. هاخد 5 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5. هلف الخيط على الابرة، هسيب من تحت الخمس سلاسل 1 2 فراغ، وفوق العمود الاخير بدخل تحت حرف الفي اشغل عمود، وفوق ال3 سلاسل اللي هم عندي تحت في السلاسل ال6 باخد 3 منهم اشتغل عليهم 3 عمود. كده 1 اللي هو بيكون عندي رقم 2 من المجموعة دي، وده 1 يبقى رقم 3، وده 1 يبقى رقم 4. يبقى اشتغلت 4 عمود، خدت 5 سلسلة، سبت تحتهم عمودين، في رقم 4 عندي هنا اشتغلت عمود، وبعد كده اشتغلت على ال3 سلاسل الأولى 3 عمود بلفة. هبتدي اخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. وهنروح فين دلوقتي يا بنات؟ شايفين بقى عندي هنا القلب نفسه، هلف الخيط وهبتدي اشتغل اول 3 غرز. انا عندي كام غرزة؟ 1 2 3 4 5 6 7. اول 3 بعمل فيهم ديكريس تناقص، يعني بشغلهم ال3 مع بعض، زي نفس الطريقة اللي شغلت بيها العمودين مع بعض، هي بس بشتغل 3. بلف الخيط على الابرة، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معانا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بس، واخلي الاخيرة. كده العمود الاول انا اشتغلته، هلف الخيط واروح للعمود رقم 2، اسحب الخيط واخرج، اسحب من حلقتين واخلي الاخيره. تالت عمود بلف الخيط، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من 1 2، واخلي الاخيره. اصبح معايا الحلقه الاساسيه و3 حلقات. ال3 عمود اللي اشتغلتهم لغايه نصهم هلف الخيط واخرج منهم ال4 مع بعض. يبقى انا جمعت ال3 اعمده مع بعض في ايه؟ في حلقه واحده عندي هنا من فوق. العمود اللي في المنتصف هشتغل فوقيه عمود واحد بس. ارجع اجمع ال3 مع بعض تاني كده، 1 2 3، 4 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين. اصبح معايا بعد ما كان عندي تحت 7 بقى عندي 1 2 3 غرز بس. تمام. هبتدي تاني اخد 5 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5. هلف الخيط على الابرة، ال6 سلاسل من تحت بعد 1 2 3 بسيبهم، وفي رقم 4 ببتدي اشتغل اول عمود من ال3. 1 اللي هما طبعا المجموعة ال4، لكن الرابع بيكون على العمود اللي بعده. يبقى تاني سلسلة عليها تاني عمود، تالت سلسلة عليها تالت عمود. العمود بقى الرابع بيكون فوق العمود الأول من تحت. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. وهرجع أسيب من تحت 1 2 فراغ، وفوق العمود الأخير اشتغل عمود، وأكمل على الزاوية سلاسل الزاوية 3 عمود، وبيكون المكملين للأربعة اللي في المجموعة دي 2 3. يبقى أصبح عندي هنا في المكان ده 1 2 3 4. أول عمود منهم على عمود، وال3 على السلاسل. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. وأدخل تاني فوق الزاوية، أكون 3 عمود، 1 2 3، والعمود الأخير عليه عمود يبقى 4. وابتدي أكرر اللي أنا عملته. بصوا خلاص شكل القلوب، القلب خلاص بدأ يوضح كويس جدا. بالإضافة طبعا إن القلب ده بيكون داخل الإطار اللي احنا هنشوفه دلوقتي. يعني احنا هنعمل
هتحسي ان وانتي بتشتغلي بتكوني للقلب نفسه مكان كأنها مربعات كده، القلب بيكون بداخلها. هكمل بقى بنفس الطريقة الجهة اللي على اليسار بنفس الطريقة اللي انا اشتغلت بيها على اليمين، ان انا هاخد 5 سلسلة وبعد كده ابتدي اروح للقلب عندي هنا، اجمع الغرز الثلاثة الاولى مع بعض وارجع اشتغل غرزة لوحدها وارجع 3 مع بعض، وارجع اكرر بنفس الطريقة اللي شغلناها ايه في جهة اليمين واكمل. ان انا اخر السطر عندي ما ننساش ان احنا بنشتغل 4 غرز على الطاير، وارجع ارتفع 5 سلسلة. عفوا يا بنات، قبل ما افصل معاكم، لا احنا مش بنروح للقلب على طول، انا بعد ال5 سلسله بسيب من تحت فراغين وابتدي اشتغل عمود، وفوق ال3 سلاسل الاولى 3 عمود، يبقى كده 4 عمود بلفه موجودين في المجموعه هنا. ارجع اخد 5 سلاسل بسيب تحتهم 3 سلاسل واروح بقى اشتغل ايه مكان القلب، واكرر بنفس الطريقه. رجعت لكم تاني، وفي بدايه السطر الجديد برتفع 1 2 3 4 5. هلف شغلي الناحية التانية. بصوا يا بنات، في معلومة بس حابة ان اضيفها معاكم. لما بلف شغلي الناحية التانية وابتدي اشتغل على الحلقة الخلفية من السلسلة، هتبصوا تلاقوا ان الشغل بيكون يعني ملوح شوية معايا، هتبصوا تلاقوا ان هو ايه ملفوف للخلف شوية، فمش بيكون مريح معاكم. طيب هنعمل ايه يا رندا في المشكلة دي؟ حاجة بسيطة جدا، وهي طبعا الاصح، وعشان كده بنحب ايه ان اي تعديل يحصل معانا او اي حاجة الاحظها معاكم او احس ان هي هتكون مشكلة او ازمة نحلها مع بعض. بسيب اول سلسلتين والف الخيط على الابره، مش بعد بقى السلاسل كده وابتدي اشتغل على الحلقه الخلفيه بتاعتي، لا، هميل السلاسل هي اللي كده وابتدي اشتغل على المطب. شايفين المطب اللي فوق كل غرزه؟ يعني انا بسيب سلسلتين اهم، 1 2، واروح للمطب اللي بعديهم اللي بيكون الحلقه الثالثه من السلسله اللي ورا، وابتدي اشتغل اول عمود تاني عمود. بصوا المطب اهو، ومن تحت هتبصوا تلاقوا حلقتين، الخلفيه مع الاماميه، تمام، او الاماميه مع الخلفيه اهي. ابتدي اشتغل العمود كده 2، العمود التالت اهو فوق المطب رقم 3. رقم 4 فين؟ طيب يا بنات فوق العمود الاول من تحت زي ما احنا شايفين. طيب النتيجة ان شغلك مفروض مش حاسة ان هو مبروم او ملتوي معاكي، تمام. هبتدي اخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هنسيب ال3 عمود اللي جايين 1 2 3، وهسيب سلسلتين، وفي رقم 3 هبتدي اخد منها حلقتين واشغل غرزة حشو. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وهلف خيط على الابرة، هسيب سلسلتين وهسيب 1 2 3، واخر عمود من الاربعة هبتدي اشتغل عليه عمود بلفة 1، واكمل الاربعة على السلاسل الثلاثة اللي جاي، يعني 3 سلسلة اشتغل عليهم 3 عمود كده، 2 3 4. في ايه ممسوك معايا؟ بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دايما الخيوط تبرم، استعيذوا بالله من الشيطان الرجيم. طيب ببتدي اخد في المكان دوت، انا عندي ايه يعني ممكن اخد 5 سلسله، لكن هم تحت المسافه هنا سلسلتين، فهاخد في المكان ده بدل ما ناخد 5 سلسله هاخد بس 4. 1 2 3 4. وصلنا لمكان القلب اللي فيه 3 غرز من تحت، هبتدي اعمل ديكريس تناقص وهاخد 3 غرز دول مع بعض، بلف الخيط على الابره وبدخل فوق اول غرزه، اسحب الخيط واخرج، بسحب من حلقتين، تاني غرزه، تالت غرزه، 4 حلقات على الابره، بلف الخيط واخرج منهم، ارجع 4 سلسله، 1 2 3 4، هلف الخيط على الابره، هسيب سلسلتين وهبتدي اروح لرقم 3 وابتدي اشتغل عمود، واللي بعدها عمود يبقى 2، اللي بعدها عمود يبقى 3. خلاص حفظنا العمود رقم 4 على اول عمود عندي من تحت. 5 سلسله، 1 2 3 4 5، هروح للسلاسل الخمسة، يعني هسيب ال3 عمود واسيب اول سلسلتين، وفي رقم 3 ابتدي اشغل غرزة حشو، باخد حلقتين منها واشغل غرزة حشو. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، هلف الخيط على الابرة، بسيب سلسلتين و3 عمود الاولى، واخر عمود عندي ببتدي اشتغل عليه اول عمود من الاربعة. بقية الاربعة فين؟ على مكان الزاوية، 3 عمود، 5 سلسلة، 3 عمود بلف كده، 1 2 3، 1 2 3، بسم الله الرحمن الرحيم، 3 4 5، وارجع 3 عمود، 1
2 3 ورقم 4 فوق ايه العمود الاول. بكرر اللي عملته جهة اليمين. بصوا حتى احنا كده خلاص القلب عندي اهو اكتمل، وكمان شايفين المكان اللي انا بقول لكم عليه هيكون محاوط القلب اهو كده، ونزل تاني هيبتدي يقفل كده. وفي نفس يعني بصوا في نفس الوقت احنا بنكون جزء جديد هيبتدي يتكون عندي هنا وهنا. تمام. طيب احنا كده قفلنا القلب خلاص، وهنبتدي نكمل الجهة اللي على اليسار بنفس الطريقة. وما ننساش ان احنا اخر السطر بنبتدي نشتغل 4 اعمدة على الطاير وارتفع 5 سلسلة، واشتغل 3 على يعني بسيب سلسلتين منهم واشتغل 3 على ال3 سلاسل الباقيين، والعمود الرابع بيكون على اول عمود موجود عندي. هكمل وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص اشتغلت كمان ال4 عمود في البداية عندي هنا زي ما احنا شايفين. طيب كده احنا هنا هنبتدي نقفل مرحلة ونبتدي نكون مرحلة جديدة مكونة من ايه بقى يا بنات؟ ان احنا هنبتدي، انا عندي هنا في بداية المرحلة الاولى كان قلب هنا وقلب هنا. المرحلة التانية هيكون عندي قلب في المكان ده وقلب في المكان ده، يعني 2 هنا و2 هنا. تمام. وكل مرحلة طبعا بنزيدها او بنشتغلها بيزيد معانا عدد القلوب. المرحلة اللي بعدها هيكون عندي 3 قلوب 3 قلوب. تمام. هبتدي كأني بالظبط بكرر السطر اللي انا كنت بشتغل فيه في البداية، سلسلتين 1 2، وهروح لل5 سلاسل اللي عندي تحت. بسيب طبعا من تحت هنا 1 2 3 وبسيب سلسلتين، وفي ثالث سلسلة ببتدي اشتغل 5 عمود بلف، وهو تكوين القلب عندي. والخمسة في نفس الفراغ 2 3 4 5. تمام. زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. كنا تحت بناخد سلسلة، بسيب سلسلتين من هنا الباقيين ومكان غرزة الحشو باخد فوقيه سلسلة واحدة بس، والف الخيط واسيب كمان بعد الحشو سلسلتين. وفي رقم 3 بجمع كمان 5 عمود بلفة. 1 2 3 بسم الله الرحمن الرحيم 4 5. باخد سلسلتين 1 2 والف الخيط على الابرة، هسيب السلسلة الباقية عندي هنا وهسيب 1 2 3، وفي رقم 4 ابتدي اكون عمود بلفة 1، وبقية ال4 على السلاسل الجاية كده 2 3 4. عندي كده كونت ال4 أعمدة زي ما احنا ايه شايفين. طيب مكان اللي هو طبعا بيكون عندي فوق اللي هو طبعا في سلسلة، وعندي العمود دوت اللي بيجمع لي 3 عمود من تحت وسلسلة بعديهم، هاخد سلسلتين بس مسافة والف الخيط على الإبرة. بسيب بقى السلسلة الأخيرة هنا وبسيب العمود اللي بيجمع لي ال3 وبسيب السلسلة اللي بعدهم واروح لل3 سلاسل اللي باقيين من ال4 اشتغل 3 عمود بلفة. 1 2 رقم 3 اهي، والعمود الرابع فوق العمود الاول من تحت. نرجع تاني، هاخد سلسلتين 1 2 وهبتدي اكون القلب رقم 2. الف الخيط على الابرة، بسيب 1 2 3 وبسيب سلسلتين، وفي السلسلة رقم 3 باخد منها حلقتين. عفوا احنا بنعمل غرزة ايه، بنكون 5 غرزة عمود بلف. 1 2 3 4 5. سلسلة واحدة بس، بنسيب سلسلتين والحشو سلسلتين، وفي رقم 3 كمان 5 عمود بلف. 1 2 3 4 5. زي ما احنا شايفين بالشكل ده. سلسلتين، هنسيب السلسلتين و3 عمود، وفوق اول عمود من الاخير عندي طبعا تحت هنا ابتدي اشتغل اول عمود من الزاوية اللي عندي فوق كده عمود، وداخل الزاوية نكمل 3. يبقى كده 2 3 4. بالثلاثة الموجودين في الزاوية بقوا 4. 5 سلسلة 1 2 3 كمان 3 عمود داخل السلاسل. 1 2
3 ورقم 4 على اول عمود عندي تحت، وارجع اكرر اللي عملته على اليمين هو اللي بعمله على اليسار بنفس الطريقة. وطبعا عارفين اخر سطر بنشتغله ازاي. هنكمل وارجع لكم تاني نكمل السطر الجديد مع بعض. وزي ما احنا شايفين شال من ارقى واميز واجمل الشيلان اللي ممكن نعملها. هو جميل جدا في الفترة اللي جاية، فترة الخريف، وهدية حلوة قوي قوي قوي. طبعا لسه بدري على عيد الام، بس كل سنة يا رب وكل الامهات بخير وسلام وصحة وعافية. هتبقى هدية حلوة جدا لو هديتي ست الكل بيها. رجعت لكم تاني، وبعد ما اشتغلت هنا عندنا 4 عمود في البداية. هبتدي بعد ما اشتغلنا ال4 عمود هاخد 6 سلسلة. بسم الله، 1 2 3 4 5 6. وهنبص نلاقي اول حاجة بتقابلني ايه؟ بيقابلني عندي هنا القلب. هبتدي اشتغل عمودين عمود عمودين عمود اللي هو بيكون مكان السلسلة، عمودين عمود عمودين عمود لغاية ما بخلص مكان القلب. 2 مع بعض كده، 1 2 3 حلقات الف الخيط واخرج منهم، عمود كامل على بعضه، عمودين بتناقص، 1 2 عمود كامل على بعضه اللي هو بيكون فوق السلسلة في المنتصف، عمودين، 1 2 عمود على بعضه، عمودين مع بعض ديكريز، وبنكون خلصنا القلب الأول. 6 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5 6. وبعد ما خلصنا طبعا ال6 سلسلة ببتدي أروح هسيب عندي هنا فين يا بنات؟ بصوا هلف الخيط على الإبرة، بسيب سلسلتين وبسيب 1 2 3 واروح أول الآخر عمود عندي هبتدي أشتغل فيه عمود. طيب في المكان ده أنا عندي من تحت فيه سلسلتين هشتغل عليهم 2 عمود، يا إما أشتغلهم على السلاسل أو من تحت على طول ال2 عمود كده، 2 والعمود التاني يبقى رقم 3. طيب الرابع هيكون فين؟ أول عمود عندي من المجموعة لتحت. أرجع 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، وارجع تاني اجمع الاعمدة، عمودين عمود عمودين عمود عمودين عمود كده، 1 2 1 لوحده، عمودين، 1 لوحده، عمودين مع بعض، 1 لوحده، وبنكمل كمان عمودين مع بعض. اخر حاجة بتشتغليها بيكونوا عمودين زي ما احنا شايفين. 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. بروح للزاوية ببتدي اكون، الف الخيط على الابرة، بسيب سلسلتين و3 عمود، والعمود الاخير بتشتغل عمود، وداخل الزاوية 3 عمود، 5 سلسلة، 3 عمود بلف كده، 1 2 3 5 سلسلة، 1 2 3 4 5 كمان 3 عمود، 1 2 3 ورقم 4 في العمود الأول من المجموعة من تحت. وبرجع أكرر اللي أنا عملته على اليمين هو اللي على اليسار. بصوا بقى ناخد بالنا من الشكل اللي اتكون كده. أنا عندي أهو، بصوا كأنه شكله يعني، بصوا شكل كأنه مربع شوية، بيكون كده كده اهو، كده كده بيقفل على القلب الأول، وهنا ابتدى يتكون عندي شكل تاني، تمام، وبتكون عندي قلب هنا وقلب هنا. هكمل بقى السطر كله وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني في بداية السطر، خلاص اشتغلنا زي ما احنا شايفين ال4 عمود الأولى. بعد كده ببتدي اخد 5 سلسلة بعد ال4 عمود. بسم الله، 1 2 3 4 5. هلف الخيط على الإبرة. أنا اشتغلت على أول عمود، بعد 2 1 2 بعد منه، واروح في العمود الأخير اشتغل عمود، وبعد كده بكمل ال4 على السلاسل اللي بعدهم كده. تاني 1 على أول سلسلة، تالت 1 على تاني سلسلة، رابع 1 على تالت سلسلة بالشكل ده. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هيقابلني القلب. هبتدي بقى ان انا اختصر في القلب، باخد اول 3 عمود مع بعض كريس تناقص كده، 1
بسم الله. 2 3 4 حلقات على الابرة، بلف خيط واخرج منه. عمود واحد على بعضه كامل، 3 مع بعض ديكريس تناقص، 1 2 3 4 حلقات هسحبهم مع بعض. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هلف الخيط على الإبرة، هسيب من تحت 1 2 3 وآخر 3 سلاسل ببتدي أشتغل فيهم. 1 2 3 والعمود رقم 4 على أول عمود عندي من تحت. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هسيب من تحت السطر اللي فتحت دوت، بسيب غرزتين واروح لرقم 3، ابتدي اكون اول عمود من الاربعة، والتلاتة الباقيين هيكونوا على 3 سلاسل اللي جاي. 2 3 4 5 سلسلة، ونجمع القلب التاني. 1 2 3 4 5. اول 3 غرز مع بعض تكريس تناقص، 1 2 3. نسحب الحلقات الأربعة، العمود اللي جاي عمود كامل على بعضه، تكريس تناقص في 3 عمود نجمعهم مع بعض في حلقة واحدة كده. 1 2 3 4 حلقات على الإبرة، بلف الخيط واخرج منه. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. ابتدي اعد 1 2 3 ورقم 4 ابتدي اشتغل فيها اول عمود كده. 1 2 3 4 بيكون فوق العمود الاخير من تحت. 5 سلسلة وهبتدي اكون الزاوية. 1 2 3 4 5. اسيب عمودين وابتدي اشتغل اول عمود من الزاوية فوق العمود الاخير، وبعد كده في الزاوية بكمل 3 عمود. 5 سلسلة، 3 عمود، والعمود الرابع بيكون فوق العمود الاول، وارجع اكرر بنفس الطريقة اللي انا عملته على اليمين، هو اللي بكرره جهة اليسار زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كده فاضل لنا السطر اللي جاي، بنبتدي نقفل القلب، وبيتكون عندنا بقى الاماكن الجديده اللي هنبتدي نشتغل فيها. وزي ما احنا شايفين هي ابتدت بالفعل تبتدي تتكون. هتكون هنا دي بدايه المكان عندي هنا اهو. 1 2 3 يتكون عندي 3 قلوب، بدل ما انا عندي هنا في المرحله الثانيه قلبين، لا المرحله الثالثه هتكون 3 قلوب، والرابعه 4 وهكذا. رجعت لكم تاني، والمرحلة السطر اللي جاي بيكون هو تكرار السطر اللي احنا كنا بنشتغل فيه. زي ما احنا شايفين اني ببتدي بعد ال4 عمود اشتغل 5 سلسلة حشو، 5 سلسلة، ابتدي اسيب بقى ال3 عمود، وفي اول عمود اكون عمود، وبعد كده اكمل ال4، اخد 4 سلسلة واجمع القلب عندي. يعني اهو بصوا في سطرنا انا هاخد 5 سلسلة واروح في منتصف السلاسل هنا حشو، وارجع اخد 5 سلسلة، هسيب 3 عمود وابتدي اول عمود من ال4 هنا في العمود الاخير، وبعد كده 3 عمود، 4 سلسلة قبل ما ابتدي اجمع 3 غرز عندي في غرزة واحدة من فوق في القلب. ابدأ بعد كده 4 سلسلة، بسيب من هنا عندي سلسلة واحدة بس، وببتدي اشتغل 1 2 3 عمود فوق السلاسل ال3، وفي الرقم 4 بيكون رقم 4. اخد 5 سلسلة واسيب ال3 عمود واشغل في السلاسل هنا في المنتصف غرزة حشو، بعد كده 5 سلسلة، وابتدي اشتغل عندي هنا عندي بسيب 1 2 3 عمود واشتغل العمود الاخير بس، وبشتغل بعد منه كمان 4 عمود على ال3 سلاسل، وبعد كده 4 سلسلة واجمع القلب عندي في غرزة واحدة اللي هم 3 غرز في غرزة واحدة، وارجع تاني زي ما احنا شايفين 5 سلسلة. هبتدي اسيب من هنا سلسلة واحدة بس واشتغل 1 2 3 ورقم 4 هتكون عندي هنا، ارجع اخد 5 سلسلة حشو في ال5 سلاسل اللي في المنتصف، وارجع بعد كده اشتغل 5 سلسلة، هسيب 1 2 3 وابتدي العمود رقم 4 اشتغل لي اول عمود من الزاوية. وداخل الزاوية طبعا احنا عارفين بنبتدي نشتغل ايه، بنبتدي نشتغل 3 عمود، 5 سلسلة، 3 عمود، والعمود رقم 4 بيكون اول عمود عندي هنا من الزاوية.
عفوا يا بنات، بيكون اول عمود عندي من المجموعه اللي فيها 4 عمود من تحت. طيب ببتدي اكرر بنفس الطريقه اللي احنا طبعا اشتغلنا بيها وكده. خلاص في السطر اللي جاي لو كنت هشتغل ان انا ببتدي اكون مجموعات جديده، يعني مرحله ثالثه، كان هيكون عندي المكان ده فيه مكان قلب جديد، وهيكون عندي المكان ده فيه مكان قلب جديد، والمكان ده عندي برضه كان هيكون فيه مكان قلب جديد. لكن ده طبعا بالنسبه للاماكن اللي عندي هتكون في السطر اللي جاي فوق، لاني بكون بنفس طريقه السطر زي ما احنا شايفين اهو اللي عندي ده. بعد كده السطر اللي بعده كنت ببتدي بقى اكرر بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين، ان اشتغل في السطر اللي بعده زي ما احنا شايفين 4 عمود، وارجع اخد سلسلتين واشتغل 5 عمود في السلسلة رقم 3، اخد سلسلة مسافة و5 عمود، وبكرر بنفس الطرق اللي احنا طبعا اشتغلناها في السطور اللي تحت. طيب المرحلة الأخيرة ازاي بقى بقفل الشال بتاعي وبخلي الشال يكون واخد الشكل النهائي للحرف بتاعه؟ طبعا المفروض ان بيكون في شكل مختلف عن القلوب. يعني المكان ده هنشتغله فين يا رندا؟ تعالوا نشوف مع بعض هنشتغله فين دلوقتي. نبتدي نشتغل مع بعض ختام الشال الاخر السطور الاخيره دي. طيب هوريكم بردك انا هنا لو كنت هجمع مكان جديد كنت هشتغل 5 سلسله، واجي هنا اشتغل غرزه حشو و5 سلسله، وبكمل بشتغل بنفس الطريقه اللي احنا عارفينها في السطر اللي هو بيكون ده يا بنات، اللي بنجمع فيه 3 غرز مع بعض في داخل القلب. لكن انا مش خلاص بقى مش هكمل المراحل بتاعتي، ان المراحل بتاعتي هي تكرار المراحل اللي فاتت بالظبط. طيب هنقفل الشال ازاي عشان ياخد طبعا الشكل النهائي للشال، وبيكون طبعا ده بيديني شكل الاطار الاخير مع الاندماج مع شكل القلوب طبعا والتداخل في الشكل بتاعنا. هاخد في المكان ده سلسلتين مش 5، تمام، وابتدي الف الخيط مرتين 1 2، هسيب من تحت 1 2 3، واسيب اول سلسلتين وهروح للسلسله رقم 3 كده 1 2 دي رقم 3 اهي، ادخل اسحب الخيط واخرج معايا على الابره 4 حلقات. هبتدي الف الخيط واخرج من حلقتين اتبقى 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقى 2، هلف خيط واخرج منهم. بشتغل في السلسله رقم 3 بشتغل 7 غرزه عمود ب2 لفه. تاني بكرر ازاي بشتغل العمود ب2 لفه. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف 1 2 معايا 3 حلقات، في نفس الفراغ بدخل اسحب الخيط واخرج. كم مره بلف الخيط واخرج من حلقتين؟ بلف الخيط واخرج من حلقتين كده مره، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين كده مره تانية، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين 3 مرات، تمام. يبقى كده عندي 1 2 3 4 5 6 7. 1 حلقة على الإبرة بلف مرتين بقوا 3 حلقات، بدخل أسحب الخيط وأخرج معايا 4 حلقات على الإبرة، ألف الخيط وأخرج من 2 اتبقوا 3، ألف الخيط وأخرج من 2 اتبقوا 2، ألف الخيط وأخرج منه. يبقى كده كونت عندي 7 غرزة عمود ب2 لفة. بعد ال7 غرزة عمود ب2 لفة باخد كام سلسلة يا بنات بقى؟ بردك باخد سلسلتين، هلف الخيط على الإبرة مرة واحدة بس، وابتدي أسيب السلسلتين وهسيب 1 2 3، وهروح عندي للعمود الأول أو العمود الأخير هنا، ابتدي أكون فيه بكون فيه عمود، وفوق ال3 سلاسل بكون بقية ال4 أعمدة كده 2 3 4. بقى كده أنا كونت المجموعة بتاعتي. بصوا هنا الشكل خلاص هيبتدي يختلف تماما، وهنا كونت المجموعة اللي بتتكون من 4 عمود. طيب بعد ما كونا المجموعة اللي بتتكون من 4 عمود هاخد كام سلسلة؟ هاخد 4 سلسلة بس، 1 2 3 4، وارجع اروح للقلب ابتدي اجمع 3 غرز مع بعض، 1 2 3، وابتدي اسحب من ال4 حلقات وبكرر. خدت هنا 4 سلسلة هاخد 4 سلسلة، 1 2 3 4، وهبتدي اشتغل على يعني بصوا هنا يا بنات بسيب من السلاسل كام؟ بسيب من السلاسل سلسلتين، وبروح ل3 عمود، ورقم 4 عمود، ورقم 5 عمود، وارجع فوق العمود الاول. هنا عندي بيكون عمود بلفة 1 زي ما احنا شايفين، ارجع اخد سلسلتين 1 2، هلف الخيط مرتين. المكان بس الوحيد اللي بشتغل فيه مرتين هو المكان اللي انا كنت بشتغل فيه غرزة حشو، تمام، واشتغل
بسيب بقى التلاتة عمود دول وسلسلتين، والسلسلة رقم 3 بكون فيها 7 غرزة عمود ب2 لفة، 1 وبكمل 7 عمود وارجع لكم. بعد ما كملنا 1 2 3 4 5 6 7 باخد سلسلتين من تحت، بسيب طبعا السلسلة الباقية، السلسلتين الباقيين عندي، وبعد 1 2 3 ببتدي اشتغل اول عمود عندي من الاربعة فوق العمود الاخير كده 1، وفوق السلاسل بكمل الاربعة 1 2 3 وكده بيكونوا اكتملوا 4 معايا، 4 سلسلة 1 2 3 4، واروح اجمع 3 غرز القلب مع بعض 1 2 3، كمان 4 سلسلة 1 2 3 4، انا بعد من عندي هنا تحت من السلاسل هبتدي بالظبط زي ما انا عملت هنا. بصوا اهو بعد ما جمعنا القلب اخدت 4 سلسلة، سبت من تحت سلسلتين وابتديت اشتغل 4 عمود، يعني بتبتدي الخطوات تتكرر 1 2، وفي رقم 3 بشتغل اول عمود 1 واللي بعده 2 اللي بعده 3 والعمود رقم 4 فوق العمود اللي تحت زي ما احنا شايفين، سلسلتين وارجع تاني 1 2، بسيب 3 عمود وسلسلتين، وفي رقم 3 ابتدي اكون 7 عمود ب2 لفة، اكملهم وارجع لكم. وبعد ما رجعنا بعد ما اشتغلنا 7 عمود ببتدي اخد سلسلتين 1 2، وهبتدي الف الخيط على الابرة، بسيب سلسلتين و3 عمود، وفي اول عمود عندي من تحت كده اشتغل عمود، وبعد منه بشتغل كمان 3 عمود 5 سلسلة 3 عمود، وفوق العمود الاول من المجموعة اللي تحت ببتدي اشتغل عمود بلفة 1، وبكرر اللي عملته جهة اليمين هو اللي بكرره جهة اليسار. هكمل وارجع لكم ونكمل السطور الاخيرة مع بعض. رجعت لكم تاني وبداية السطر الجديد خلاص اشتغلناه بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها كل السطور. بعد كده ببتدي في السطر الجديد ابتدي بعد الاربعة عمود باخد سلسلتين 1 2، وهلف الخيط مرتين كده 1 2، هنسيب الاعمدة اللي عندي تحت 1 2 3، وهسيب كمان السلاسل، وهبتدي فوق الاعمدة اللي هي ب2 لفة ابتدي فوق كل عمود اشتغل عمود ب2 لفة 1 2، هاخد سلسلة ما بين كل عمود وعمود، العمود اللي بعده سلسلة رقم 3 سلسلة 4 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7. كده اشتغلنا من بداية السطر زي ما احنا شايفين، ابتدينا بالخمسة سلسلة كالمعتاد، واشتغلنا سيبنا سلسلتين واشتغلنا 3 عمود على 3 سلاسل، والعمود الاول الرابع بيكون على اول عمود عندي من تحت. تمام. بعد كده اخدت سلسلتين سبت من تحت 1 2 3 وسبت سلسلتين، ورحت فوق كل عمود من السبعة اشتغلت عمود ب2 لفة زيه، لكن بعد كل عمود كنت باخد سلسلة مسافة. بعد اخر عمود عندي باخد سلسلتين، وهبتدي ألف الخيط على الإبرة زي ما احنا شايفين، هسيب 1 2 وهسيب 1 2 3، وابتدي في رقم 4 أكون أول عمود عندي من المجموعة زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. الأعمدة التلاتة الباقية بتكون على السلاسل كده 2 3 4. هنا زي ما احنا شايفين السلسلة الأخيرة بسيبها، وبسيب مكان العمود اللي بيجمع لي 3 أعمدة من تحت، وبسيب السلسلة اللي بعدها، بس باخد سلسلتين من فوق وابتدي اروح فين بقى، يعني اسيب السلسلة دي وابتدي اروح بقى ايه للسلسلة اللي بعدها، وابتدي اشتغل أول عمود من المجموعة اللي بعدها كده 2 3 والعمود الرابع فوق العمود. برجع تاني سلسلتين
1 2، وهلف الخيط مرتين، بسيب 1 2 3 وبسيب السلسلتين، وفوق كل عمود من السبعة بكون عمود باتنين لفة زيه، لكن بعد كل عمود وعمود باخد سلسلة. هكمل بقية السبع عمود ما بين كل عمود وعمود سلسلة وارجع لكم نكمل مع بعض. بعد سابع عمود باخد سلسلتين، بلف الخيط مرة واحدة على الإبرة، بسيب 1 2 سلسلة، وبسيب 1 2 3 من الأعمدة، وفوق العمود الأخير ببتدي أشتغل المجموعة الجديدة 1، وفوق السلاسل الثلاثة الأولى ده كده رقم 2 3 4. نرجع تاني فوق القلب باخد سلسلتين، بنسيب السلسلة الباقية وبسيب الفراغ دوت اللي فيه 3 عمود، بسيب السلسلة اللي بعدها وابتدي اكون اول عمود من الاربعة، 1 2 3. رابع عمود فوق العمود نفسه سلسلتين، وبكرر لغاية ما بوصل لمكان الزاوية. هكمل بقى، هشتغل على كل عمود من السبع عمود، وبعد كل عمود وعمود سلسلة، وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما انتوا شايفين بصوا الشكل بقى خلاص ابتدى يقفل لي الشال بنفس المرحلة. طبعا احنا قلنا ان السطر الاخير هو دوت اللي هيكون اول سطر في انهاء الشال، لكن هو بردك السطر الاخير بيكون اول سطر بيبتدي لو هكون مرحلة جديدة، فاما انك تكوني مرحلة جديدة او تبتدي تختمي الشال زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب لما وصلنا للزاوية بعد اخر عمود من السبع عمود باتنين لفة باخد سلسلتين، وهلف الخيط كده على الابرة مرة واحدة، بعد السلسلتين دول بسيبهم 1 2 3، وفي رقم 4 ابتدي اشتغل اول عمود وداخل الزاوية زي ما احنا متعودين بشتغل 3 عمود 5 سلسلة 3 عمود، والعمود الرابع بيكون فوق اول عمود، وبكرر نفس اللي عملته هنا بكرره في الجهة التانية. هكمل وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلصنا السطر اللي فات، والسطر اللي جاي هيكون السطر اللي قبل الاخير. هبتدي في البداية هنا بقى انا مش بشتغل 5 سلسلة في السطر اللي قبل الاخير، بشتغل 3 سلسلة بس، 1 2 3، والف شغلي الناحية التانية. هسيب اول سلسلتين والسلسلة رقم 3 بس هي اللي بشتغل فيها عمود، وكمان السلسلة اللي بعدها هي بس كمان اللي بشتغل فيها، عفوا العمود اللي بعده هو اللي بشتغل فيه عمود. يبقى بدايتي في السطر ده بتكون 2 عمود بلفة بس زي ما احنا شايفين، 3 سلسلة مسافة 1 2 3. هسيب بقية ال3 عمود وهسيب السلسلتين، وهبتدي فوق كل غرزة عمود باتنين لفة اكون غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود باتنين لفة، 1 2، وهدخل فوق العمود الاول اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط كده معايا 4 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 3، هلف الخيط واسحب من حلقتين يتبقوا كده الحلقة الاساسية والحلقة الاخيرة من العمود. مش هسحبها دلوقتي، هخليها معايا على الابرة زي ما احنا شايفين. تمام يا بنات؟ ارجع تاني الف الخيط 1 2 وادخل تاني في نفس فراغي، اسحب الخيط واخرج، اسحب من حلقتين، اسحب من حلقتين، وتالت مرة مش هسحب، هسيب الحلقة الاخيرة معايا على الابرة. كده بقى معايا عمودين باتنين لفة لغاية اخر حلقة ما سحبناهاش، والحلقة الاساسية يبقوا 3. هلف الخيط واخرج من ال3 حلقات مع بعض. انا كده كونت غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود باتنين لفة فوق العمود باتنين لفة اللي تحت. فوق السلسلة باخد 3 سلسلة مسافة 1 2 3. ارجع تاني فوق العمود باتنين لفة بكون كلاستر من 2 عمود باتنين لفة، الف واخرج من حلقتين، الف واخرج من حلقتين، يعني مرتين بس يا بنات. انا لما بكمل العمود لاخره بلف الخيط واخرج من حلقتين 3 مرات، اما لما بشتغل غرزة كلاستر بخرج من حلقتين مرتين بس. ارجع تاني الف الخيط على الابرة مرتين وادخل فراغي، نسحب الخيط ونخرج، نلف ونخرج من حلقتين، نلف ونخرج من حلقتين، واخلي الحلقة الاخيرة معايا 3 حلقات الف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض. فوق السلسلة 1 2 3، وبكرر دوت فوق الغرز كلها اللي جاية لغاية ما بوصل لنهاية الغرزة رقم 7 وارجع لكم تاني. بعد ما خلصت اخر غرزة كلاستر فوق سابع عمود عندي من تحت زي ما احنا شايفين بيكون ده الشكل بتاعنا اهو، بعيد عن الشال نفسه عشان ما يكونش فيه اي ظل، بيكون ده شكل المروحة بتاعتي لنهاية الشال. بعد كده هبتدي اخد 3 سلسلة، كل المسافات اللي عندي في السطر ده 3 سلسلة 1 2 3، وهبتدي الف الخيط على الابرة، بسيب السلسلتين وبسيب 1 2 3، وابتدي في رقم 4 اشتغل عمود بلفة،
هيقابلني سلسلتين، واحد اتنين، من تحتهم اشتغل عمودين، واحد واحد، يبقى كده عندي 3 عمود. الف الخيط على الابره، واول عمود من المجموعه اللي جايه بشتغل فوقيه عمود. اذا انا هنا في المكان ده يا بنات لو ناخد بالنا اصبح عندي مجموعه مكونه واحده بس، مكونه من 4 عمود بلفه زي ما احنا شايفين، واحد اتنين تلاتة، وارجع تاني بسيب بقى ال3 عمود والسلسلتين، وارجع فوق ال7 عمود اكون 7 كلاستر بالظبط زي اللي انا عملته هنا. 7 كلاستر يعني كلاستر، كل كلاستر مكونه من 2 عمود ب2 لفه، كلاستر 3 سلسله، كلاستر 3 سلسله، لغايه ما بخلص ال7. بعد كده باخد 3 سلسله، اسيب السلسلتين وال3 عمود الاولى، والعمود الاخير اشتغل عمود، وفوق السلسلتين عمودين، وفوق العمود الاول عمود. يعني نفس الخطوات هي بكررها لغاية ما بوصل فين، ان انا هنا بسيب بقى سلسلتين وبسيب 1 2 3، وبعد كده العمود رقم 4 ببتدي اشتغل فيه عمود، وداخل الزاوية ببتدي تاني اكرر ان انا بشتغل الزاوية بتاعتي زي ما احنا عارفين بتكون مكونة من 3 عمود، 5 سلسلة، 3 عمود بلفة، والعمود رقم 4 بيكون فوق اول عمود عندي في المجموعة من تحت. بكمل لغاية ما اوصل لنهاية السطر، وبرضك بكرر بنفس الطريقة جهة اليسار، هو اللي انا اشتغلته جهة اليمين، وارجع لكم نشتغل اخر سطر مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص فاضل لي السطر الاخير، وزي ما احنا شايفين حجم المرحلتين بس اللي عملناهم، الحجم قد ايه جميل وكبير. في المرحلتين دول احنا ممكن نعتبرها بندانة جميلة كده، لكن لو حابين ان انتوا تشغلوا مقاس سكارف حوالين الرقبة، سكارف ما بيكونش كبير زي الشال، هتعملي مرحلة كمان يعني 3 مراحل بس، ولو حابة كبير شوية هيكون 4 مراحل للسكارف. تمام يا بنات؟ او الشال اللي هو بيكون حجمه صغير. طيب يا رندا لو عاوزة اعمل شال اكبر شوية تعملي 6 مراحل، لو عايزة تعملي اكتر هتزودي 7 مراحل، ولو عاوزة اكتر براحتك، عاوزة اقل زي ما احنا عاوزين. وبنكمل طبعا السطور الاخيرة من الشال بنفس الطريقة. هبتدي ارتفع سلسلة واحدة بس، والف شغلي الناحية التانية، فوق اول عمود بشغل غرزة حشو واحدة. طيب هسيب العمود اللي هو اللي بعده رقم 2 مش هشتغل فيه، وفوق كل غرزة كلاستر بردك مش هشتغل فيها. طيب بما اني سبت غرزة من هنا وغرزة من هنا هشتغلهم داخل السلاسل، بدل ما اشتغل 3 غرز حشو فوق ال3 سلاسل، لا هشتغل 5 غرز حشو كده. واحد، يبقى انا سبت العمود واشتغلت في السلاسل على طول ال3، واتنين، 3، 4، 5. يعني الاتنين حشو زيادة فوق ال3 سلاسل هعتبرهم بمثابة مكان العمود ده والكلاستر دي، بدون ما اخد اي مسافات. هسيب بقى الكلاستر وابتدي داخل ال3 سلاسل هنا اشغل حشو، وبعد الحشو نصف عمود. ازاي بشتغل النصف عمود؟ بيكون عندي عليه برحلة، بلف لفة واحدة بقى او حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات هسحب الخيط منهم ال3. عمود بلفة واحد زي ما احنا شايفين بالشكل ده. عفوا يا بنات بس الكاميرا فصلت. بعد ما خلصت عمود بلفة برجع تاني نصف عمود، وبعد كده غرزة حشو، بسيب الكلاستر وفوق ال3 سلاسل بفضل اكرر بقى ان انا اسيب الكلاستر، وفوق كل 3 سلاسل بشتغل حشو، نصف عمود، عمود بلفة واحد، ارجع تاني نصف عمود وغرزة حشو. بكرر اسيب الكلاستر واشتغل نصف حشو، نصف عمود، عمود بلفة، نصف عمود، حشو، لغاية ما بوصل طبعا ايه ان انا فوق كل 3 سلاسل بكرر دوت لغاية ما بوصل ايه للسلاسل ال3 اللي بعده. زي ما احنا شايفين بعد ما خلاص خلصنا الاماكن، عندي هي كام فراغ هنا؟ بيكون 1 2 3 4 5 6 فراغات ما بين الاعمدة ال7، بشتغل فيهم بنفس الطريقة، حشو، نصف عمود، عمود بلفة، نرجع نصف عمود، حشو تاني، واتجاهل تماما غرز الكلاستر الموجودة عندي تحت. بردك هنا بسيب غرزة الكلاستر واشتغل 5 غرزة حشو على ال3 سلاسل، 1 2 3 4 5. طيب يا رندا هنا اتبقالك انتي وصلتي المكان اللي هو فيه 4 عمود بلفة، هتجاهل اول عمود واشتغل فوق تاني عمود حشو، وتالت عمود بشتغل فوقيه حشو، وبتجاهل اخر عمود وبروح للسلاسل ابتدي اشتغل 5 حشو، 1 2 3 4 5. هرجع تاني انا هنا بقى هتجاهل الكلاستر دي وهبتدي اكون تاني بقى. انا هنا دخلت المكان اللي ما بين كل كلاستر والتانية، بشغل حشو، نصف عمود، عمود بلفة واحد،
نصف عمود غرزة حشو. تاني بتجاهل الكلاستر 1 سنجل كروشيه، 1 هاف دبل كروشيه، 1 دبل كروشيه، 1 هاف دبل كروشيه، 1 سنجل كروشيه، وبكمل بنفس الطريقة اني بتجاهل الكلاستر واشتغل بنفس الطريقة فوق كل 3 سلاسل. وصلنا تاني للسلاسل التلاتة بشتغل 5 حشو، هسيب اول عمود واخر عمود، وفوق الاتنين بس اللي في المنتصف بشتغل 2 حشو، بعد كده 5 حشو، وبكرر فوق السلاسل التلاتة زي المكان طبعا. نصف حشو، نصف عمود، عمود، نصف عمود، حشو تاني. برجع هنا للمكان ده بقى، احنا هنا بنكون وصلنا للزاوية. بشتغل هنا في السلاسل التلاتة 5 غرزة حشو، بتجاهل اول عمود واخر عمود واشتغل فوق الاتنين دول بس 2 حشو. فوق السلاسل عندي هنا ببتدي اشتغل 7 غرزة حشو في المنتصف هنا. ليه بشتغل 7؟ لاني بسيب من هنا عمودين فبعوضهم في المكان ده. انا بشتغل 5 وباخد من هنا طبعا العمود اللي انا كنت سايباه في المكان ده بشتغله هنا، والعمود اللي سايباه من المكان ده بشتغله هنا. تشتغلي 7، تشتغلي 9، زي ما انت حابه. المهم ان انت بتشتغلي في المكان دوت عدد غرز بتكون زياده تعوضي الغرزه اللي انت بتكوني سايباها هنا في الاول. طيب انا في المكان دوت طبعا الغرزة دي بتتعوض هنا، فمش هعوضها هنا، انا بعوض هنا بس واحدة هنا زيادة وواحدة هنا زيادة على ال5 فبيكونوا 7. تمام يا بنات؟ وارجع اكرر بقى نفس الطريقة على الجهة التانية. وبكده بكون وصلت لنهاية فكرتي النهاردة او لنهاية الشال بتاعنا النهاردة. زي ما احنا شايفين ده بيكون نهاية او الشال او السكارف زي ما انت حابة بقى، زي ما انا قلت معاكم. لو حابة تعمليه بندانة، تعمليه سكارف، تعمليه شال طويل او كبير حريمي، هيكون في منتهى الجمال والروعة. ورسول الله صلى الله عليه وسلم قال تهادوا تحبوا، فانت تقدري تعمليه لماما او لحماتك او لاختك او لنفسك طبعا، وتهادي بيه نفسك. هيكون حاجة حلوة جدا وجميلة. لو عجبكم الشال بتاعنا النهاردة ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، وكمان ما تنسوش تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. ولو ما عجبكوش قولي لي، وطبعا انا عشان انتوا احلى متابعين في الدنيا المفروض ان انا بجتهد اكتر واكتر عشان اقدم معاكم احلى حاجات ممكن نعملها مع بعض في الدنيا. وربنا طبعا الله المستعان على كل حاجة. تسلموني طبعا على كل الكومنتات الحلوة اللي بتقولوها لي او بتبعتوها لي، شكرا جدا، شكر لله ثم ليكم على كل كلامكم الحلو. اقول لكم بقى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واستنوني في فيديو جديد من وي.